المصلى المتنقل مصلى تقام فيه صلوات العصر والمغرب والعشاء، وهو عبارة عن سيارة مجهزة بالفرش والإضاءة ومكبرات الصوت، ويتميز بأنه قابل للتنقل ليخدم أكثر المواقع حيوية وازدحاما بالمتنزهين والمصطافين وجماهير كرة القدم، من خلال تهيئة المكان للمصلين لإقامة الصلاة بكل يسر وسهولة. وتقوم على هذا المشروع جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها من حيث الإشراف والتنظيم والمتابعة. وقد أوضح مدير جمعية الدعوة بأبها أنه استفاد من هذا المشروع أكثر من 30,000 مصل في مصليين متنقلين بسعة 2000 مصل. وبدعمكم تستهدف الجمعية إضافة مصليين متنقلين آخرين بتكلفة 200,000 ريال لينعم مرتادو مدينة أبها وضواحيها بالطمأنينة والخشوع في صلاتهم. فمد يدك أخي للمساهمة في نفع إخوانك المسلمين، فخير الناس أنفعهم للناس، وما نقص مال من صدقة، فطوبى للمتصدقين. جمعية الدعوة بأبها، بالدعوة نحيا.